مرحبا جماعة، معكم تيمو يوتيوبر لكم بفيديو جديد. موضوعنا اليوم راح يكون طبعا يا جماعة زي ما شفت الجزء الأول، لعبنا ماينكرافت وبنينا بيت وعملنا أشياء. فقبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، ولا خليكم مع المقطع. طبعا خلينا بس ندخل السيرفر. طبعا يا جماعة احنا دخلنا هنا و يعني فاليوم شو راح نعمل؟ راح ناخذ معانا شوية شمع وراح طبعا يا جماعة بس اليوم شو راح نعمل؟ راح نروح للكهف كثير كثير عميق وحكينا لكم عنه، شفناه احنا بالحلقة اللي قبل هاي، رحنا له يعني عملنا كثير اشي، ولحقونا وحوش فشردنا منهم. اليوم شو راح نعمل؟ ما راح نشرد من اي اشي. طبعا انا اليوم شو راح اعمل؟ اخذت معي شوية مواد، اخذت شمع واخذت pickaxe وخشب. وطبعا يا جماعة شو اللي بلزمنا كمان؟ اللي بلزمنا اللي هو الفرن. خلينا احنا حاليا بس نكسر الفرن حتى ناخذ معانا. طبعا انا اخذت معي شوية خشب لحتى نعمل crafting table، فهلا برجع لكم. فورجنا لكم. طبعا يا جماعة حاليا الدنيا ليل، فانا حاليا شو راح اعمل؟ راح استناها تمنها تصير نهار. طبعا يا جماعة نسيت، خلينا ناخذ اكل بس معانا لحتى شو راح نعمل، بس ما بدي اقتل في هناك لان رح يرسبنون وحوش مليان هناك بالكهف. بس خلينا نقتل خنزير هلا نشوي لحمه ناكله. طبعا يا جماعة هون بس هلا نيجي هون حاليا وننام لحتى يجي الصبح فبرجعلكم. طيب بس حاليا ننطلق للكهف. طبعا اعذروني اذا بكون في عندكم صوت، يعني صوتي مو واضح. هلا شو رح نعمل؟ انا نسيت وين الكهف يا جماعة، بس هلا رح ندور عليه ونروح له. خلينا نقتل هاي البقرة لحتى نجمع اكل. طبعا يا جماعة الكهف اعتقد هنا، انا كهف مو هنا. يا جماعة بدور على الكهف ورجعنا لكم. طبعا يا جماعة بعد ما وصلنا الكهف، طبعا حاليا بس خلينا نجمع شمع. طبعا هذا الشمع بيلزمنا مرة. اوه في وحش، تعال ارجع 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 ارجع. يا الله يا جماعة، شفتوا اللي انا شفته؟ هلا يا جماعة شو رح نعمل؟ خلينا بس نكسر هاي. في chest حتى. الحين يا جماعة نجمع المكان. قول بسم الله، راح نخش نقتلهم هلا. بس خلينا ناكل دجاج مشوي. قول بسم الله الرحمن الرحيم، بنقوي قلبنا. بس خلينا نكسر. شو راح اعمل انا هلا؟ هشمع المكان. يا الله مليان يا جماعة عناكيب. يا الله مليان. طلع طلع فوقيا. يا جماعة كتار هذول. اوه مش كتير. نقزت يا جماعة. يا جماعة ما بدري وين منين بيجوا هذول. ما بيجي من هناك ليش؟ نشمع المنطقة. تعالي. من هنا نشمع المنطقة. تعالي. من هنا شو رح نعمل؟ زي ما شفنا هذول العناكب ما بدنا اياهم. ايه ما بدنا اياه، بس خلينا نكسره. ما بدنا اياه يا جماعة حاليا احنا، فبس بدنا ال chest. ال chest شوف شو فايدته. يا الله iron، iron ممتاز، وحتى ال creeper والقمح وهذول اشياء ممتازة. خلينا بس حاليا نروح لل cave. نقول بسم الله الرحمن الرحيم وننطلق لل cave بسرعة. طبعا حاليا انا يعني شفت هنا cave غميق داخل. بس موقف ليش؟ شو هال cave الخايس؟ بس ما رحت كهف تشعبي. يا جماعة أنا ما تعديت الكهف والله العظيم، يعني ليش حرام هيك؟ كهف خايس ذا. صراحة يا جماعة ما لقيناش ولا اشي. طبعا خلينا بس هذا نكسر هذا الحجر لانه بلزمنا. طبعا حاليا احنا كسرنا شوية خشب، خلينا بس ناخذهم. هلا شو راح نعمل؟ راح نروح هنا، نجي هنا ونبلش نكسر اذا في شيء. طبعا انا يا جماعة هلا نزلت كهف تشعب، عارفين كيف؟ اعتقد ما راح الاقي diamond. صحيح. حلو iron كلش مفيد ال iron. طبعا يا جماعة انا هلا مكسر في ال iron لان ال pickaxe راح ينكسر. خلاص انكسر. حاليا يا جماعة الاغراض اللي معي هذول هن، يعني ما حصلنا اغراض كثيرة وحصلنا الحمد لله، يعني حصلنا اشي منيح. طبعا يا جماعة انا ما راح انهي المقطع. هنا في كهف ثاني، كيف؟ طبعا هنا سامعين صوت ماء يا جماعة. يا الله سبايدرين، مستحيل يا جماعة، سبايدرين في فيديو واحد. هلا راح نشمع المكان حتى ما يرسبنا. يرسبنا يا جماعة، سبايدرين في فيديو واحد والله يعني مستحيل. خلينا نشوف ال chest الأول كفو. طبعا زي ما شفتوا يا جماعة في ال chest الأول في أغراض. خلينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، 1 2 3. حلو، حصلنا أشياء كثير بهذا الفيديو، هل تعلموا؟ هنكسر ال spider طبعا عشان يعطينا طاقة. وحاليا الكهف مسكر من هنا. طيب يا جماعة حاليا برجع للبيت وبرجع. طيب يا جماعة من كنا وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم المقطع لا تنسون ال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. طبعا يا جماعة بس قبل ما ننهي الفيديو حابة أحكي لكم شغلة. الشغلة هي إنه إحنا رحنا على الكهف، طبعا حصلنا هاي الأشياء كلها وما ضل عنا أسعار، فحطينا منها شوية. واستنوا الحلقة الجاية إن شاء الله راح نستكشف المدينة اللي احنا فيها وندور على أشياء كثيرة ونروح هيك. فممكن نوصل نهاية الفيديو. إذا عجبكم المقطع كمان مرة لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. ومع السلامة.